تدعبي عقمنا قلنا وشتاو عقمنا يحزي نهاجرا حدنتن زتنكف قدات سقيلة أي تحفلاني عينة سلامين تلنا يا سلام زي حمق سلامي هنا وروح الفقدم لما يجبالي يوت كان كاب ساتنون تبلس عديا يتم يتغدى كم تمالي يكونن كون بزي مصنع لو مفرقهم من النزين صلي ما يفرقهم من النزين ابزيونه قبون دا تباله يكون من الوقت حزي كم تنا 2013 ديك كوني خلي 2013 بيننا نبرناينا كلهم تفلطوا ياهم حزي سالا قالسنا سالا تعقسنا سالا كايدنا تنا 2013 بيننا دنورنا يوم حزي قلبتنا احنا خالوت محاز سافرنا تش 2013 زرايات اكود مص حيل دما بانصار بين ترفلو هنታት له مالتي እዚህም በቃል ስትረኸበይ በካይዳና ተኸተልናዮ ስልትታት ድመፀይ ትድዓበይ ዓቅምና ግን ናውሽታው ዓቅምና ይሐዚ كساب أنقراز ملأت بيرولاتني جن زمسلني نهجرا حدنتن زتنكف قدات سقيلة أي تحفلاني كمون تزغون سمتهم بسم هجراونت زشقطو الكسبات نلعلكو تاريخهم من النتومن علامهم مززركو أب إرتراجن كوموز بحاليلن أي فكدني سلازا أبزا هجر حجن هجر حدنتن زخونت إرترا نحدنتنا زترنع سقمتتات نوسدي ملأفتنا رجعتيو أرتيست هجرنا بمجدهم نتي إرتراوي هجرا وحيلي يكالو ورساي غوميدا أبونا تغلين كيل غبرس غماري إلواني روندي بحجون نجيجننتون أبركوتون بخالق علات كجلس ومخانم أيماتن سنة بباو مجلتي أجداسي كما هجراو مزوعي كرعام انت جميرون سم كنبزح انت جميرنا نجن نمفل لاي إنا عدل نهب زلنان نسألاتنا زخون بتري نقبل زلنان سلازي اتوم نعي كهاجمون زنكادو سلاتي إرتراويان نحد حدنا أب كمزز أمسل زعباتات كنفلاله كاب كند علامان عندل هيسنا أب قايقو جزينا خنا حلفن زداليوم توقع أمون قناخ قبرو سعرولو اتزحزن زقبرو دما قلق عبايت نبلوم أسر تصور شرحي كندل هتوخ تعزبن كاللخاي إذا خلو تتسمي من هذا من انت سلامي من انت سلامي انت عينة سلامي انت لنا يو سلام زي حمق سلامي لحزب تقرأي حتى تهزم اللي زلو سلامي يكون قل استنت أمم مويلنا مالتي استنت أمم مويلنا جن من أنت سلامي لك ختصممو زي تخيل نجار دما الله باريا خوين كاتقمت زبلك كان تخينو من أنت سلامي لك باريا يتخونن بهراوي خبرخان من النت كان كحدقك إيه تيلوك من أنت سلامي لك بهراوي خبرن من النت حزب تجري أين شيء من أنت سلام تباهيل مريت تجري يقرارس أنت تباهيلو من أنت سلامي لك هذا مريت تجري أي شرارة فنا يقرارس ولد ولدنا زورسنا أبز ولد زي تجري تباتاتنا تقراريسا فحج انجرح يتبلد من تسلام تباهيلو بما شحات قصر حزبنا نام ربته يملسن انت تباهيلو من تسلام يلنا زي نقبله من تسلام الكازي تقبله قيح مسمر هلونا ندحننتن حزب تجري واقع داغا ياتون بهراو من الناس حزب تجري اواقع داغا ياتون مسر سوسان حزب تجري اواقع داغا ياتون نزفق عرزبي من بار لخيب أصحاب على مزقو خمايلخو عبر سمريت نبر زيولو جهنم يلوم جهنم نعم جهنم يخزن سوينم كناورو خد فقدم لما يجبالي لما سكون من عساس لنقول محورا ومبيا سلط تعتم تجراويس يصرحوا حاولتي زي صحابه مصحف زتقبرلو مقابر عصمتو كم زينا مالك يقاتللو مالك تاع مالك بهيوت نبر تجراوا يلن بهيوت نبر تجراوا يلن مغنياتو عصفا بحيرهم نقاصلو زول زصور حاولتي نفرسو زول زصحابه مصحف نقاصلو زول تجراوا يا ليو تبهيلو زخانة يكون سب ما سرجع هيرتب زخانة يكون سب
ملكت كيركب وعلم تزاروا زيدانية كبرت تزاروا تفضوا أمسهم حزو زي سبا هايقنا نحنا توسلنا وسالة كنت أفئي كاو إزي سلا زبانا تقراواني تقاليسو سعيروا حزي كاب جزاءات تقراي ترحي بريك توسيد زل معراك تقراي سلمتي راجع توسيد زلو كاب جزاءات تقراي نايمان من كبابي جزاءات تستوسده يلا جزاءات تستلو هنا يدم لمع مريت يوسف لمع مريت توسيده معراك تقراي سلمتي راجع لو ما مريت جزاءات وصل انتلو هزبو ون بو يزغل كنت مليان يبقى 3 مليان يبنو إذن نبر هزبو ون كايدلو يجزار يتقنن يحردن تاسد رأي تقوليسا مريت أخورس لما هزباون يوفل إذن كوانا تبهاي تقرأي لتفاعي هزبي من تخطأفي إذن يتقبل تنبه إزيس روي سر غطه كمان نهره كماتيا نشراره كماتيا نفسهم كماتيا نحن عيدا ونقول شرا مالتنا أنقانا يحرمون يدو فمسوا المهورات كنا حتى يتلاقي الاجتماع مغري زيب أنقا أرمي بخاتي محرائي بخاتي بزاعي بخاتي تدرايس بتاخد فوق دليل مريض ورسوم حزب خفافيلهم وسيلهم كتفوق دليل مساعد سبب نساء صرف تلو حزبي تفانا على وزيزن مساعد يموتن أكثر وسيلة مريض حزب كان حارس إننا تنده حزب تنده قتيلهم من ديبو وشم قتلنا عنه هم إنهم مليئة حالي كاس أي تمرسل تسعينها حزم السيادة حيثا كبير أمجادهم ثمان سي تقرأي هم زرعنا يجبنا إلقاعنز كل يجبنا جات اللوم ولينا حتى لو قديش كا تخذل لها تقراي تاتا مليسكا هفتيم كاس يكون كسير كاس يكون مويت كاس يكون تملس تقراي بيوت كان كاب ساقنون تملس عديا يا تميت غدا نمريتو ندغولو نحصرو غدغاد كو انسا كو حصرو زكال هفتا اف غدغاد دوت تقومي تكايكو كم سب تتوايل ما مجمرا سروحو عدو مخباري عدو انت خبر زقطمو نجر بمولو قبل خللو نزت زي تقبلو جن حزبن تودق كم زودق احب قليل زل عليه هذا حمزه قبله ناتهم اب شرزني خيدم ريم يفلط نعون ده دمص يكون بالانجليزيه ده يصحفون ناو علم ابيات كريستيانات علم نيوا اي صحفون له اورينتال ابيات كريستيانات زبحال علي نيوا اي صحفون له حجزني حزبي كملسنا بهجر سبكوت ريول سبعي ده يكون حال كوسكوس سئل كان زي ملكتك غداي ازيو ناي قلع 10 حيم سريو برقص ون تايم زولزم اباولت نسا ابات زبحالو حدا ابولو لالي ولا زم حدو زنورنا انترفيو غورم اي ጎረምሶች ሾመው ትንሽ ተሳስተዋል ጎረምሶች ሾመዋል ለዛ ነው እንደዚህ ችግር የገባባቸው ይሉ እዚህ በደንብ ይሁን ገረም ዘሎ ክብረ ቦታትና ተሸኪሞም ናይቦን ተይኮነ ግን ናይ ተራ ፖለቲከኛ ናይ ተራ ድሩዬ ስራሕ ክሰርሑ ከለው ክጥንቀቁ ዘሎ ዘይኮነ ዘረባ ተዛር ክልተ ሰለስተ ሓሶት ንሕና እኮ ሒዝናሎ كلتا سلسة حاسوت حدا زي قداي زوريلو
ፀረ መታይ ባል ንዓይን ኣብና ኣረጋውን ታርጌት ዝገበረ ነይሩ ተተኩስልና ኢሎም ዋርድያ ተተኮሰ ጥይት ጳጳስ በይሕሱ ኢኹም ዝገርካ ከም ዘሎ ጉዳጉድ ኣሎ እዩ እዚ ኣብ ትግራይ ጥራሕ እዩ ባይዘወይ ክንዱ ዝኣክል ትዕግስቲ ገይሮም ዝኸድሉ መራሕትና ኣግባብ ዘይብሉ ኣካይዳ ኢልና ንሓስቦ ነዚ እዩ ኣነ ኣግባብ የብሉን እየ ዝብል ስሩሕ ብሕጊ ክፍረዱ ክኽእሉ ኣለዎም ክትሓዙ ኣለዎም ነዚኦም ክሕዝ ዝኽእል ሓይሊ ክህሉ ኣለዎ ክጥንቀቑ እውን ኣለዎ ኣስኬማ ናይ ኣቦታትና ስለ ዝደፍኡስ በቃ ጳጳስ ኣይእሰርን ጸሊም ቀሚሽ ስለ ዝገበሩ ሰይእሰርን መን ይኾም ኢሉ ትሕቲ ሕጊ እዩ ኩሉ ኣብ መሬት ትግራይ እስካዕ ዝሃለወ ብሕጊ ትግራይ ይመሓደር ዝብል ክኸይድ ከሎ ኣሎ ስለዚ ዝመረረ ትኽክል እቲ ህዝቢ ኣልዒልዎ እዩ ዝውን ኣብ ዝተፈላለዩ ከባቢታት ኣልዒሎም እንታይ ማለት እዩ እዚ እንታይ ማለት እዩ ሃፀይ ዮሃንስ ፈላሲ ይዕሽዎም ፈላሲ ሰዲዶም እዮም ዕሾሞ ማሕበረ ቅዱሳን ሕዚ በየቤተ ክርስቲያኑ መፅዩ በብውዳበታትና ሽግር ክፈጥር የጋዩ ኣግባብ የብሉን ኣግባበት ሕዝዎም ኢሉ ህዝቢ ኣልዒሉ እዩ ትመረረት ናይቱ ናይ መሬት ጉዳይ ናይ ዕደና ጉዳይ ናይ ፍትሒ ጉዳይ እዚኣቶም ዝምልከቱ መረረት ተላዒሎም እዮም ዋላ ትግፋ እውን ኣግባብ ዘለዎ ጌርኩም ዘይትኸዱ ሕና ተጋርዶ ይኮንናን ኣብ መሬት ትግራይ ንዓተ ቃለስ ተዋሂዱ ብለይ ዝበለ መንእሰይ ነይሩ ይፈልጥ ድዩ ሕና ከም ተጋሩ ታሪክና ዘይንዕቅብ ንምንታይ ቦት ታሪክና ዘይንኸይድ ንምንታይ ዝብል ተላዒሉ ትኽክል ኢኹም ኢልዎም እዩ ንሱ ጥራሕተ ይኮነ ትኽክል ኢኹም ኢሎሞም እዩ ትኽክል ኢኹም ሓምዘቑዘቑ ነይሩ እዩ ነፍቲን ሕጂ ግን ተላዓል መንእሰይ መሬት ካምልስ ሪም ካምልስ መንነትካ ክብር ሃገርካ መስረት ዝብል ሒዞም እዮም ዝኸዱ ዘለዉ ካብ ኢትዮጵያ ንረኽቦ ነገር የብልና እንድሕሪ ሕዚ ማለት እዩ ንፁር ክኾነ ኣለዎ ዝብል ሕቶ ህዝቢ እውን ሓቲት እዩ መሊሶም እውን እዮም እታ ናይ ቤተ ክህነት ግን ሕጂ እውን ብደንቢ ሲሪየስ ዝሕሰቡላ ክብል ደሊ ካሊእ ብጣዕሚ ዝገረመኒ ኣብዪ ኣሕመድ ዕድለኛ እዩ እቲ ሓደ ገፅ ከምዚ ዝበለ ዘርጊ ዓዲ ክሕምስ ከሎ ዝሕግዙ ተጋሩ ምርካቡ እዚ ንሕወሓት ኣብ ክንዲ ክድግፋስ እንታይ እዩ ዝብላ ዘሎ ገብሩ ኣስራት ኢልኩም ምርኣዩ ሓንቲ ቪድዮ ከሪአኩም እዩ ሕወሓት ካብ ፀረ ዲሞክራሲነት ፀረ ዲሞክራሲ እዩ ኮይኑ ዘሎ ዓፋኒ እዩ ኮይኑ ዘሎ ኢለ ዝኸድ ነይረ ኢሉ ሕጂ ግን ኣሸባሪ እዩ ኮይኑ ኣብዪ ኣሕመድ ኮ ይበለን ከምኡ ኮ ይበለን ገዳይ መዋለይ ይተርፎን ንዑ በሉለይ ምዕዳሞ ይተርፎን ኣብዪ ኣሕመድ እንታይ በለ ግን ገብሩ ኣስራት ይብል ኣሎ ማለት እዩ ኣነ ብጣዕሚ ዝገርመኒ ከመይ ዝበለ ትግራዋይነት እዩ ዘለዎም እዚኣቶም የምገልጸው አምባገነን ድርጅት ሆኗል በሚል ወደዛ ተሸጋግሯል አምባገነን ነው የሚል ሐሳብ ነበረኝ አሁን ግን ከአምባገነትም አልፎ ሽብርተኛ ድርጅት ሆኗል ይሄ ነው እኔ እንግዲህ ይሄ ዝም ብዬ በአዋጆቹም ማየት ይፈልግ ማት ሞት ነው የወሰነው በዚህ በአዲስ አዋጅ ቀላሉም ማለት በሞትም ሊያስቀጣ የማይችል ነገር ሁሉ በሞት እንዲቀጣ በእስራት በእድሜ ልክ እስራት እንዲቀጣ ነው የወሰነው ከዛም በላይ በየዕለቱ ትግራይ ውስጥ ያለው ሁኔታ ስናየው አሁን ጀስት ሴቶች ወጣቶች ሽማግሌዎች እየታሰሩ እየተሳደዱ ያለበት ሁኔታ ነው እና ሙሉ በሙሉ ትግራይ ውስጥ ያለው አሁን ፍርሃት ከዚህ ድርጅት ሽብርተኛ ባህሪ የተነሳ ይመስለኛል ስለዚህ እኔ ከአምባገነንነት ወደ ሽብርተኝነት የተሻገረ ይመስለኛል ስለዚህ አምባገነንነቱ ይቆያል ምክንያቱም እንዳልኩሽ በንድፈ ሐሳብ ደረጃም በርዕዮተ ዓለም ደረጃም የላባደሩ አምባገነንነት እንጂ ሌላ የለም ብሎ የተቀበለ ድርጅት ስለነበር ስለዚህ አምባገነን ነው በራሱ ፕሮግራም ውስጥ ማለት ነው የላባደርና የአርሶ አደር አምባገነንነት ነው መሰርታሉ ያለው ስለዚህ ለሌሎች ሐሳቦች ሌሎች ተለዋጭ አስተያየቶች ፖሊሲዎች የሚፈቅድ አልነበረም ከዛም በላይ ቅድም እንዳልኩሽ እኔ ነኝ መሪ ከኔ በላይ የሚያውቅ ነገር ማንም የለም ብሎ ስለሚያምን በዚህ አምባገነን ሆኖ ቆይቷል ማለት አለኝ ግን አሁን እንዳልኩሽ ከአምባገነን ተሻግሮ ወደ ሽብርተኛ ድርጅት ተሻግሯል ገብሩ ኣስራት እዩ እንተናእሰ ኣብ በረኻ ዝነበርዎ ደሓን ቃልሲ ዕጥቃዊ ቃልሲ ነይሩ ይበሃል ካብ 83 እስካዕ 93 ግን ትግራይ ዝመርሐ ሰብ እዩ ኣብ ሕወሓት ኮይኑ ሕወሓተይ እናበለ ልቡ እንዳዘበጠ ሕወሓት እምበር ካሊእ መማረፂ የለ እንዳበለ ህዝቢ ዘምህር ዝነበረ እዩ ሕወሓት ካብ መስረትኡ ጀሚሩ ኣምባገነን ይብል ኣሎ ኣምባገነን ዲኻ ነርካ ንስኻ 10 ዓመት ኣምባገነን ኮንካ ዲኻ ገዚእኻና
ህፃንነተይ ዝሕለፍ ኩሉ እዩ ግዜ ንሱ ስለዚ ኣብ ህፃንነት ዘመነይ ኣምባገነን ኮይኑ ዝገዛእኒ ገብሩ ኣስራት ደኽብል ሕዚ ከመይ ዝበለ ዓዚም ተገይሩሎም ዘሎ ዞም ሰባት እዚኦም ይገርመኒ ኣሎ ሕዚ ገብሩ ኣስራት ንሱ ምስ ወፀ ኣምባገነን ኮይና እንተ ዝብል እኳ መሓሻ ካብ 93 ኣምባገነን ኮይና እንተ ኢሉ ኣምባገነን ስለ ዝኾነት እያ ወፂያ ኢሉ ዝዕሾ ሰብ ኣይመተሳእነን ኣምባገነን እያ ካብ መፈጠራ እንተ ኢልና ግን ኣምባገነን እዩ ገብሩ ኣስራት እውን ማለት ሕወሓት ካብ መፈጠራ ኣምባገነን እንተኮይና ገብሩ ኣስራት ይኹን ስየ ብርሃ ወይ ካልኦት ኣምባገነናት እዮም ማለት እዩ ኣምባገነን ምንታይ ደኣ ናይ ኣምባገነን መማርፅ እንታይ ክሰምዓልካ ሕዘው ዝተገቲሩ ክዛረብ ከሎ ሓደ ግዜ ሕወሓት መሳርሒኦም ከም ትማለ ይኮነን ክኾን በዚ መፅና ኣለው እሞ ፍርቅኹም ንነዚየን ጸሊሞ ፍርቅኹም ንነዚየን ኣብዚዩ ቆቦ እንዳተባሃለ ይኮነን ኣብ ሸዋ ኸይድካ እዩ ክግጠም እንድሕር ደልይዎ ሸዋ ኸይድካ እዩ ክግጠም ምዕራብ ትግራይ ሓደ ደመቀ ዘውዱ ዝበሃል ዝበንደደ ይፈክረሎ ተባሂሉ ወይ ሓደ ዝንጉራሪ ዕሸት ደምለው ዶ ድባለው ዝበሃል ወዲ ይፈክረሎ ተባሂሉ ኣብኡ ሕቶ የለን ስቂሉ ኣርም ሰብዓ ይመፀሎ እንተተባሂሎም ጨርቆም ጠቕሊሎም ምናልባሽ እንተጠቕሊሎም ጨርቆም ከምቲ ወያነ ኸቢብኩም ዝተባሃሉ ኣብ ደቡብ ትግራይ ወየኮ ምንም ዝበሃል የለን ባዕሎም እዮም ኢሎም እንተሎ ሬንጀሮም ደርቢዮም ከይዱ ጣፎም የለ ሬንጀሮም የለ ደርቢዮም እዮም ከይዱ ከምታ ዝረኣኹሞ ግን ዝኸበበ ሰብ ይነበረ በፍጹም ባዕሎም ክምስክሩ ይኽእሉ እዮም ትፍርሖም ንሱ እዩ ህዝቢ ትግራይ ንቃርሱ ንድሕሪት ኣይብልን ተዓፂብ ድሕሪ ገዛ ክመውት ኣይደልን ግን እንታይ እዩ ተካይዳ ስሕተት ኣለዎ ተካይዳ ስሕተት ኣለዎ ዝብሎ እንታይ እዩ ህዝቢ መንእሰይ እእሚንካ እዩ ዝኸይድ ንዓና ሕለፍተልካ ንዓም ዓርብ ላዕ ብግዲ እንተልካ ይበልዕን ክብል ይኽእል እዩ ትዝጠቕሞ ኣይበልዕን ኣይደልን ተገዲደ ይበልዕን ክብል ይኽእል እዩ ትቃርሲ እውን ከምዚ ጠቕሞ ይፈልጥ እዩ ኣብ ድሕሪ ገዝኡ ክመውት ኣይደልን ውሻጡ ክመውት ኣይደልን ኣብ እግሪ ቆፎ ክመውት ኣይደልን ግን ከ እዚ መንእሰይ እዚ ኣኪብካ ዝዓድኻ ትጠፍአላ ኖኻ ትሕረደላ ቦኻ ይሕረደሎ ንሰዓር ኣለና መን ሒዝና ኢና ጠጠው ንብል ክበሃል ተሎ ኣነ ወዲ ኣይተኢሉ ጠጠው ከም ዝብል ፍሉጥ እዩ ናብ ሕለፍ ተልበል ተተውሂሉ ግን ቅሬታ ኣይስምዑ ኣይኮነን ትተወለደ ትወላድ እውን ቅር ይብሎ ኣታ እንታይ እዮም ዘዳናግፅዎም ኣታ እንታይ እዮም ዞም ቆልዑ ዕርብራብ ዝኸዱ ዘሎ ይብል እንተኣሚኖም ግን ነቦኦም ኣይሰምዑን ንኖኦም ኣይሰምዑ ብድድ ኢሎም መናእሰይ ከይዶም ዓዶም ይከላኸሉ ዋ መን ድዮ ወፊርኩም ንኣኻትኩም ካብ ዩኒቨርሲቲ ካብ ወለድኹም ኣምሊጥኩም እኖን ተገዘተ ተቦ ተገዘተ ሰምዑ የለን ትወነ ልዒልኩም ትወነ ከዓ ዕውት ኮይኑ ሕዚ እውን ዕውታት ክንከውን ዝወፅእ ዘሎ ኣዋጅ እንተልዩ ምስ ታሕተዋይ ኣካል ክማኸር ኣለዎ ምስ መንእሰይ ክመክር ኣለዎ እንታይ ችግርና ክብል ኣለዎ ካልኣይ ነገር ከዓ እዙ ሓላፍነታት ህዝቢ መናእሰይ ክሳተፉሉ ኣለዎ እንተኾነ ነፍሲ ወከፍ ዝዕሸል ዝፍጽሞ ነገራት እናተኸታተልና ክንምክቶኹም ዘለና ክንርስዕ ኣይንኽእልን ስለዚ ነታ ኣብ ፓርላማ ሃገሩ ቀሪቡ ንኤርትራ ሱዳንን ትግራይን ዝኸሰሰሉ መርዛም መደሩ ብኣተኩሮ ንጠምት እንኳን ሻዕቢያና ወያኔና ሱዳን ሌላም ቢጨመር በኢትዮጵያ ሉዓላዊነት ቅንጣት ታክል ስጋት የለም ሰብ ኣዝዩ ክፈርሕን ከሎ ፍርሑን ምሽፋን ጫውጫውታ የብዝሕ ከም ዝበሃል እቲ ብዕጥቃዊ ተቃውሞ ህዝቢ ኢትዮጵያን ዲፕሎማስያዊ ተነጽሎን ልቡ ጠፎ ስርዓት ብልጽግና ፍርሑ ኣብ ቅድምቶም ከጣቑዑሉ ዝእከቡ ፓርላማ ዳሕዲሕወይ ነቲ ኣብ ባሕሪ ከብዱ ዝኣተወ ፍርሕን ምኽዋል ዘዳለዎ ምስላን ምሳሌታትን ዝተነስነሰ ዘረባ ዕላሙ ይወቕዐን እቲ መደረ ንፍርሒ በጋሚ ዶኣው ባህሪ ዕሸልነት ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ኢትዮጵያ ዘለዎ ንዕቐት ፖለቲካዊ ድውየት ናይ ተሓለቓ ስርዓት ቁልጭ ኣቢሉ ዘርኣየ ነይሩ ሰራዊት ሰላም ብርሃንካ ሰላም ኣደኽን ኣመስክለሎ እትለንቅናይ ኣብ መድረኽ ፖለቲካ ኢትዮጵያ ክስማዕ ዝቐነየ ቋንቋን መደረታትን ሓድሽ ዲ ወይስ ናይ ኣቐዲሙ ኣብ ታሪክ ተራእየን ተሰምዐን እዩ ዝድገም ዘሎ ኣብዪ ኣሕመድ ኣብ ዝሓለፈ መዓልታት ኣብ ዘስምዖ መደረ ንኤርትራ ብምሳርን ሓኽልን ብምምሳል እቲ ዋና ስግኣት ኤርትራ ምዃና ብምግላጽ ዘስምዖ መደረ ዓብዪ ክትዓልዒሉ ይርከብ
الزربازن وبزحات تاريخ ذكروا سبات عشان شعتميتن سمانيان كلتن كولونيل منغوستو هايل ماريام عبد الرشاد شاي ورار زسمع مدرة ذكروا مالو عبتوان منغوستو هايل ماريام عبكن متب جنبار سمينا ومبراق سحل عريدو زنبر السراويتو تقتيرو نشعبيان تدمسيسنايا إثيوبيا سلام كتركبيا نتوما وشت إثيوبيا زلو تقاوم زعتقن زسنقن زمكرن زلو شعبيا أيوب مبال كتسفوهم فتنونير دحر 40 كلتن عمت أبي أحمد نزز مساسل مدرس ميون الزخاخيرنان عشال بشاشا زحلفوا سرعتات إثيوبيا زبولو زمدروون زفكروون بمدقام إثيوبيا وخمسل زقبرو فتنة السبيلوي نلو من بار نزي تاريخا وتمساسال نت بمتنتان نتعذب منغوستو هايل ماريام أبوانو حجغا أبي أحمد نتهاجر أبرقرق وقمس أتوا اتساقم كاوشتاو ناي سرعتهم ودكات زمت مخانو خام مأمان هاديموم لوخاتنا يوطا حيلتات بمبال نتساقم نابدقا بمدربايوم حدا يقبرم إرترا تاسور مكرانا إثيوبيا مخانا ببغان قوم لفيلوم أبي نتعوشت إثيوبيا زلو ناي فانو ناي أوروميان ناي تقراين دوبوبن مبراقن قلولوات سودان صومال إرترا بتبابن بسلتنا بكندز فتحو ني إرترا كموانان كساقاسيت غيرو مقرابو نبادون نتو زرئيو أي ما كانن يلبرت نزل على الكهزبي نايوتا لوخنا بالكامتكان لمد بحر سرعتات إثيوبيا جزات سرعتات إثيوبيا نبعلهم بانداتات كنصم اتمنت فتحن مسلن بدوز بلن حتو زل على الهزبي باندان خبلو وبزا قرمنا هريهم زنددو كاب زبنا هايل سلاسن درجن كساب زبنا سرعات بلتقنا ننصوه هزباون هاجراون حتو زل على باندان نابلكات أولو مقبا بتدقاقا متفتين وزفشلي عشل بشاشا سلطون قويتا تكنولوجي AI كا نتودقن تنقود كتنايتم كنميو زنبورن زخونا حساب الإلو مستم مروخات جنرالاتو نزبي إثيوبيا باندا تلاختنا يوطا هاجرات كبلوي وعلان قداماي مينستر بشاشا كابزل علوم نطبتات حدا إثيوبيا من مفراس سلاما أبي مخانو تفلت يا بمبال نتأوشت هاجر زلو ناي مرحنة ودكت ناي بوليستات فشلتن ناي بلتسقنا نوت أخدر بيو فتنو ني إثيوبياويان من مفراسن ودكتن زي مرقانا إثيوبيا كابيت منقست 4 كيلوز من مخانو أقدمهم فليت أمهم إثيوبيا نبحد حداو قدشت آتيا زلا بناي دقتون كولن متقتاون زي كونه كابتب 4 كيلوز فلفل ناي كفافيل كاغزا بوليسي نفتحوا حتوتات حزب بحيل ناي متشفلاق دليتن ناي عبدانن كدمنا ناتحساسبا ناي سرعات حزب إثيوبيا بروتنا بتحقنيا صلاغنيعو مهلاو اتي ناي مدنغار طبب ناي سرعات كي تبقس مفشالو يتقم نغر حزب إثيوبيا بتناي سرعات ناي بروباغاندا چاوتا خي تتالله نتناي بحق سلامون دحنتون من مخانو بغبو عللي قطمون سرعات بلتقنا قداماويان صلاتنا بلز اسمع مدره نزب خب حسابو يتعرفون سرعات نيرترا وين خالوت قربا بتخم مغنيات وشتاو زي مرقاق غيرو سئل كوان تفتنه حزب إثيوبيا كن توقن عنوتن كباهر سرعات زبقس مخانو بقبر سلازرايو براتو ناب صلايو اغنيعلو حزب إثيوبيا فتحي كبرت سلامن رقاتن دليمبر برت تحنقيطو خلل كبل سلاز دلي كونن ابرخاتات إثيوبيا وتيزون نزي ناي حزب مسرتاو حطوتات بمسلا مسارن حاخلن كتملسو مفتان نتناي حزب قطع زقادد نودقت سرعت دما زقلاطف طراي زخون قداماي مينستر عشل بشاشا نحوحات إرترا سودانن قبصنا العلو أيكونن دو شعبيا ويانن سودانن كالئون انت توسخه لو علاونت إثيوبيا انتابون يخون سقات يبلون مسبلة ويوم التقعتي انتس دسيلوهم انتس دس كبلو وطاقعيت فنيملو اسكي نزا زربا أقربا بلنا دما نحنا نتعذبا እንኳን ሻዕቢያና ወያኔና ሱዳን ሌላም ቢጨመር በኢትዮጵያ ሉዓላዊነት ቅንጣት ታክል ስጋት الزربازي سرعات أبي أحمد كمناي متقعتن تمكحتن مدرة نامناي مكل غالن فرحن مدرة السقاقر كمزولو زحبري
كساب كربا أوان ودب بحيل خنوسدينا كنورو كومينا نابل خزارب سنح مراحي حجي أيكونن دو شعبية ويانا السودان قالوا انت توسخه سقات يبلون نابزبل ناي مكل خلق أنا مورادو فرحو أبي بسيحكم زلو زريب شالك أبي كالون انت توسخه سقات أيكون النانيو نابل خزارب كله نتعوشت سراويتو زعاتو وفرحن مشفان زقبرو ناي عقل صبتها وچاو تاي اتي سب ازيغ فرحن كله فرحون مشفان چاو تاي بزح زبل بهيل بلكع اب كابيني عشل بشاشا يرقل بزحات سبات اتفخر هذا انا بيابله اتتعبيد داماسن بخمين نفس هزب الحطو خلعلو قدني كابتكمت عسران سلستن جميرو زصممنا جهران فخران مستبايتا استخير وتهدراوي بوليتيكاون دبلوماسياون صعر تلاتي موهاتيمو كاب عسران سلستن وق اللويلو كاب عسران سلستن وق يلن صحيفنا قال بقالا اتبوغن إزرات ترأي هدآتن مدلاون نتي إثيوبياويان زرأيو هزباو مخته درعن فنانن كوين ومي سمدو نتسفى هزبتات مليسو نحل أبي أحمد أبنين وي سحابر حفاش عقاتي يبولون زبل سورا وأباهالا أبي عسران حدن كفل زمن كم سرح بقبري أرئينا إنا حجون كرسن حبرن كايرو قدسلي حساد دما معري أخل اللو حزب إرتران حزب إثيوبيان تحبابيرهم ننا حبار صلاة زغونو زير بحن زيغ سنن مراحتي زبون قرلو تاكتيكاون استراتيجيكاون لفن تعمل كيتو بتقدم السرحة زارق السلت حجي كتقومن فتانوم ربحا يبولن بمبال كلا قصول لفتينو نلفنتي حزباوي ويانا حرنت تقراين حزباوي جنبار حرنت إرتران ሻዕቢያና ወያኔ ከሱዳን ጋር ተባብረው ደርግን ጥለዋል። አሁንም እንደዛ ተባብረን እንጥላለን የሚል ምኞት ስልቱ የሰራው በሸበጥ ጮሆሬ የላስቲክ ጫማ መሄድ የፈለገ መቅመል የፈለገ مراب يفلق عشل بشاشة نتزبطات تحبابي روم نهواخ سرعات زودقلو تاريخا وحكي بتحادة زارق سلتنا بلا كستانا عوقوان تفتنا معرة تاريخ كيد الجمزلو فرحن سقاتن كا نجيرو النالو زحابره زتحبابرن سلايو زلالين هزبي عوتونا يقدن مخانو كنقروي كنان كنرئيو إنا فرحيخا حبيخا أمناي موداتا ساعات مستبزح عفرفر مبال دقاقي منا بتاريخ سمعنا يوم مخانا كنو قروي كنان كنرئيوئنا سرع الدرب أبتناي موداتا معرفو زوم حيلتات زيوم بناي دقا دقا فيوم زنكا ساقص زلو عند حقوم كنصبرو إنا النابلز قبرو وچاچه نذكرو سلزخونا كابو نابو من جيز حشلو نقر هالو أبي شلت كمتناي منقسطا هاي لماريا ما ماكر السراوي تخوينو زفكرونا يكونن نتي نايفاسن حاخلن تنتانخ قلصن كله اتناي بحق فرحو خبي مخانو تأمين اللولو أبي أحمد دحر نفس وكف أوشت إثيوبيا زقط مو فشلتن أدمعنا يزب تقاومون نيرترا خند مغنيات جيرو مقرابو إيرترا بحنقولو معرخ ندي أبي بوتان فرحن حزاقم زلا زقلت حزب أورومو بدهم سبلة إيرترا تلوف أوزلا فانو أبا محرا تقاومو مسبرتع إيرترا تقارو إنام سبلو إيرترا تحق زوم زلا من السودان صومالن دبلوماسيوم استبلاشوه بمخري إيرتراي نأبي أحمد شعبيا مالت مباهر رئيس لزخونات لأنه غلقن اتسرعت نهزبي خمناي دقا مساري حقيرو زرق مخانو زرقاي مدرينير حزبي إثيوبيا كابا محراق ساب دوبوب كاب تقراين عفارن كساب أوروميا أنصار قلست نايت